أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وروي أن آمنة رضي الله عنها رأت حين وضعته صلى الله عليه وسلم نورا الله له قصور بصرى من أرض الشام وروي أن آمنة رضي الله عنها قالت لما ولعته مددت عيني لانظر ولدي فلم اره ثم وجدته في المخدع وهو مكحول مدهون مختون ملفوف بثوب من الصوف الابيض اليل من الحرير يفوه الطيب من جنابه فجعلت انظر اليه واذا منادي ينادي اخفوه أن عيون الناس قالت فما كان غيبته وحضوره الا كلمح البصر ولما كنت متحيرة من ذلك اذا بثلاثة نفر قد دخلوا علي كان وجوههم اقمار وفي يد احدهم ابريق من الفضه وفي يد احدهم ابريق من الفضه ومع الآخر تشتم من الزبرجد الأخضر وفي يد الثالث حريرة حريرة بيضاء متوية فنشرها فإذا هي فإذا فيها فنشرها فإذا فيها خاتم يحير عيون الناظرين من شدة نوره حمل بني ونابله لصاحب التشت وأنا أنظر إليه فغسله من ذلك الماء الذي في الابريق سبع مرات ثم قال لصاحب اختم بين كتفيه ثم قال لصاحبه اختم بين كتفيه بخاتم النبوه فهو خاتم النبيين وسيد اهل السماوات والارض اجمعين وقيل لما ولد صلى الله عليه وسلم خمدت تلك الليله نار فارس بعد الضرام ولم تكن خمدت قبل, بأ... قبل ذلك بألفي عام وارتج ايمان كسرى وسقطت منه أربع أشرة شرفة وغاضت بحيرة سابة وأصبحت أصنام الدنيا كلها منكوسة ورميت الشياطين من السماء بالشهب الثواقب وانبلج سبح الحق وبطل ما كان يعمله كل كاذب وروي أن يحيى بن عربة أن نفرا من قريش كانوا عند صنم من أصنامهم. قد اتخذوا ذلك اليوم عيدا من ايامهم ينحرون فيه الجزور ويأكلون ويشربون وقد عقفوا عليه يخوضون ويلعبون فدخلوا عليه فوجدوه مكبوبا على وجهه فأنكروا عند ذلك عليه وردوه إلى حاله فانقل من انقلاب صاغر ففعلوا ذلك ثلاثا وهو لا يستقيم فلما رأوا ذلك أبدوا حزنا وتألما وأصبح العيد الذي كانوا فيه مأتما فقال عثمان بن الحويرث ماله قد أكثر التنكس إن هذا لأمر حدث وأنشد وقلبه يسلى بالنار